وللمزيد من التفاصيل ينضم إلينا المهندس طارق الملا وزير البترول. معالي الوزير، برحب بحضرتك ومساء الخير. يعني هذا الحقل بلا شك له أهمية كبيرة بالنسبة لمصر، ما هو العائد المتوقع وفقا لتقديرات معاليك؟ مساء الخير الأول على حضرتك وعلى كل المشاهدين. أنا الحقيقة يعني احنا النهارده ده يعتبر باكورة الإنتاج الجزء من المرحلة الأولى، والمفروض ان تكتمل المرحله دي الاولى ان شاء الله على منتصف العام 2018. لكن مبدئيا احنا الانتاج اللي احنا بنشتغل فيه تجريبي دلوقتي ده يعادل حوالي 350 مليون قدم، وهو ده يعادل حوالي 3 شحنات من الغاز الطبيعي المسال الذي يتم استيراده شهريا. وده لما نيجي نقيمه بالماده وبالفلوس ويبقى تقدير التوفير او قيمته حوالي 90 مليون دولار في الشهر. ونقدر نقول انه لما هندفع تكلفه هذا الغاز يبقى هنقدر نوفر في الاخر 60 مليون دولار في الشهر. فيبقى نقدر نقول ان احنا 60 مليون دولار يبقى في المرحله اللي احنا فيها دي على قد الجزء الاولاني ده نقدر نوفر 750 مليون دولار سنويا من هذا الجزء. ده طبعا عائد كبير، وان شاء الله هيزيد لاكثر من 2.5 مليار دولار حينما تكتمل هذه المرحله ان شاء الله على منتصف العام، بوصولنا لمعدل اكثر من مليار قدم، يعني 3 اضعاف اللي احنا فيه ده دلوقتي ان شاء الله. إن شاء الله. معالي الوزير، يعني هذه أرقام مهمة وممكن أن تغير شكل وأوجه الاستخدام للغاز الطبيعي في مصر. يعني لو أتعرف من حضرتك على الإجراءات اللي تم اتخاذها للتأكد من سلامة الخطوط من الحقل وحتى محطة الاستقبال الأرضية. شوفي حضرتك، احنا طبعا عشان كده احنا ما بنستعجلش ونقول احنا شغلنا وفتحنا، لا دي طبعا استثمارات كبيرة وده انتاج كبير، ودي مواد زي الغاز او البترول مواد كلها ملتهبه ومواد حساسه في التعامل معها، وبالتالي يجب ان نكون دائما متاكدين من انه كل اجزاء المشروع مطابقه للمواصفات وما فيش فيها اي خلل. وبالتالي احنا الفتره اللي فاتت دي اللي احنا كنا بنسميها اختبارات ما قبل التشغيل كنا بنشتغل على حاجتين. الجزء الاول بتاع المحطه البريه اللي هي في منطقه الجميل اللي بتستقبل الغاز وبتعالجه، دي بنعمل لها اختبارات وبنضغط هذه المحطه بغاز من عندنا من الشبكه القوميه، بالراجع يعني بالشبكه بالغاز المحلي، وبنتاكد من انه كل الاجهزه والحساسات واجهزه القياس والوصلات تمام، ما فيش فيها اي خريره او اي كسره او اي حك. نفس الشيء بنضغط ايضا الخطوط اللي هي على بعد 200 كيلومتر من الابار، ايضا بنضغطها بحيث ان احنا نضغطها ايضا بهذا الغاز بحيث ان احنا نتاكد تماما من انه ما فيش فيها اي نوع من التسريب ايا كان. لما هذا حصل الحمد لله في خلال الايام اللي فاتت بدانا نفتح الابار تدريجيا منذ اول امس، الابار اللي في الحقل نفسه اللي هو الابار البحريه على بعد 200 كيلومتر من السواحل، وبدانا نرفع معدلات التدفيع من هناك بحريا الى ان تصل الى المحطه ودخلت على المحطه وخرجت الناحيه الثانيه على الشبكه. فبناء على ذلك قدرنا نقول ان احنا بدانا يبقى عندنا غاز فعلا جاي من حقل زهر، وبنبدا نرفع بالتدريج ضخه لغايه لما نوصل للمعدل المرحله الجزء ده من المرحله الاولى اللي هو 350 مليون قدم مكعب في اليوم ان شاء الله. نعم ان شاء الله، وبكل التوفيق طبعا. وزير البترول المهندس طارق الملا، بشكر حضرتك شكرا جزيلا.